الو، اهلين ابو عدنان. شو هالحكي؟ مرت علاء جابت ولد؟ يعني صار عندي حفيد؟ بالله من جد عم تحكي؟ بأنو مستشفى؟ طيب طيب، شكرا حبيبي، شكرا ابو عدنان، الله معك حبيبي. بابا، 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 خير شبك؟ يا بابا رد علي مشان الله. بابا، بابا، يا بابا من شان الله رد علي. بابا، يا بابا، بابا، ان شاء الله رد علي يا جماعة. دكتور، دكتور، بعده بعده. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب، يا رب، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا الله، يا الله.